سلام خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وتكون احوالكم كلها طيبة وجيده، وتكونوا في الصحيحة تامة ان شاء الله، وما تكون ضاراكم حتى شي حاجة نتوما وعائلتكم ووليداتكم يا ربي. قبل ما نبدا الفيديو ديالنا نبداو كلامنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم البنات، وكان قلت البنات جدادات مرحبا بكم البنات في القناة ديالي. مرحبا بالبنات اللي عاد انضموا للقناة ديالي، كنقول لكم مرحبا و6000 مرحبا. كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، كنتمنى ان المحتوى ديالي يعجبكم. كنشارك معكم روتينات، افكار، حيل، اي حاجة. المهم البنات كما قلت لكم اي حاجة كنشاركها معكم. كنتمنى انني نال الاعجاب ديالكم، وشكرا على الكومنتات الغزالة ديالكم اللي كتزيد تحفزني اكثر واكثر، واللي كتخليني انني نقدر نوض نصور لكم ونعطيكم كل شيء، يعني كلها طاقتي، كل شيء اللي زعما كنخبي عليكم حتى شي حاجة. وكيف ما فايته قايله لكم في الفيديوهات الاخرين انني البنات انا كنصور معكم فيديوهاتي والله العظيم البنات بدون تصنع، والله ما كنقاد الحاجة من مورا الكاميرا عاد نشعل الكاميرا ونقعد نقاد، راه كي تنلقى الحاجة كنصورها لكم باش تشوفوا. يعني كندير لكم داكشي اللي كنعيشو كنصوروا لكم، ما كنخبي عليكم حتى شي حاجة. ايوا الحمد لله. المهم كنتمنى اللي قال هذاك الله يجيبنا في الصواب. المهم البنات مرحبا بكم كاملين، وشكرا على الدعم ديالكم. المهم اختي الا وصلتي حتى لهنا كنقول لك ما تنسايش واحد ال like، والله الا البنات ال like كتشجعني بزاف بزاف، وكتخلي الفيديو يطلع شوية باش تقترح الفيديو عند ناس اخرين. صافي البنات هادشي اللي كاين. المهم بلا ما نطول عليكم، انا راه ناض. المهم اللي بدار درتها في الدار، كاين بزاف ما صورتش لكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. هنا البنات نتباليت بالكوزينه، بانت لي هاد البلاصة شي شوية مضببه حالتها، وانا نقول غادي نوض كما قلت لكم. صافي قلت عوض نشقى عادي ونغسل المواعين وداكشي. كملت هنا طيبت الغدا، غسلت المواعنات حتى هما راه ما صورتش معاكم. صافي وانا نقول لهاد البلاصة هادي عندي شوية مكرفصه، غادي ماشي كاع مكرفصه البنات، حيت انا اصلا راه كنجمعها كنمسحها فهمتوا، ولكن هاد gommage ما كنديرو الا مرة في السيمانة ولا جوج مرات في السيمانة. كنحيد كلشي وكنفرك تماك مزيان البنات، كنفركو الفركه ديال الغدايد. المهم بحال هكا الا كانت عندكم شي فرصة وعندكم شي وكملتوا شغلكم بكري، ما تضيعوش الوقت. عندكم شي حاجة اللي مسخه ولا عندكم شي حاجة مكرفصه، داك الوقت اللي شاط لكم البنات قادوا فيه هاد المسائل باش نهار تبيتو تخملوا ولا هكا يجيكم كلشي فهمتوا، يجيكم كلشي ساهل. المهم صافي قاديت هذيك البلاصة ديال الفران، هذيك البلاصة عندي مهمة وعزيزه عليا الصراحة. كاين اللي غيقول لي معمره فوق الفران بزاف وداك الشيء، ولكن والله البنات هكاك انا ما عرفتش كيعجبني بحال هكاك، وكنخلي داك الشيء اللي قريب ليا فوق الفران فهمتوا كيفاش. صافي هنا كنمسح العجانه ديال هذه هي الحدقه ديال الدار ديالي. لا لا هذه راه ما كاينه، ما كاينه عجينه ما كاين مسمن، ما كاين خبز. ايوا هذه هي الحدقه ديالي، راه خصني شتي هذه خصني نطلع فيها. وانا لقيت انا كنفكر كنمسح وكنفكر كي بغيت نبدلها زعما، بغيت نبدل زعما الديكور زعما الراحة النفسية فهمتوا كيفاش. وانا لا ما بدلت الديكور، كانت هي مقلوبة كردتها هكا، يعني راه دابا عند راسنا انا راه بدلت ليها الديكور. المهم كي قلت لكم صافي هنا بدلت الديكور شي شوية. المهم ماشي كي بحال الاول، ضربتها لها بمسيحه مزيان. الصراحة نفعاني زوينة هاد الماركة ديال العجانه غزاله البنات. نقول لكم دابا جاية 6 سنين وهي عندي، الله يعمر ليها الدار. عرفتي كندير فيها الخبز كندير فيها كلشي زوينة، صدقات ليا زوينة. صافي هنا راه غسلت المواعين وحطيتهم يتسقطروا. ايوا بغيت نفرك هاد lavabo بهاد ال produit هذا، ولكن ما نقولش لكم البنات هذا اوني هذا البنات هذا المهم واعر والله حتى غزاله البنات. انا راه تسالى كنت شاريه وتسالى لي الحك وشريت هذا، يلا حليته. عرفتي يا البنات كيتيرا الجليش، وكاين اللي بتقول لي درتي لهاد lavabo ديال هذا واش ما خفتيش عليه، ما كيوقع عليه حتى شي حاجة، كيردوا ليا كيشعل تشوفي فيه وجهك والله البنات كيردوا ليا زوين. صافي كنفرك به انا هذا ضروري كنفركو به. كما شفتوا صافي وما جليش. عرفتي البنات راه تكون عندكم شي طبعه، تكون عندكم شي حاجة، تكون شي جليج يكون غير مضبب بيرجع تيشعل. ها نتوما شفتوا الشويريجه كي رجعت، والله العظيم البنات مازال الكاميرا ما عطاتهاش حقها. عرفتي en face راه كتبري، والله البنات الا كتبري. انا عزيز عليا نشوفها هكا خاوية ما فيها حتى شي حاجة، تكون هكا نقية الصراحة. المهم هي شريوها البنات، ولكن نصيحة ديروا les gants، حيتاش انا كي قلت لكم دوزت الحك الاول وبسلامتكم، هذاك الحك الاول اللي دوزت خدمت به بلا les gants. فيما بغيت نسيق كنهزو كانني كنهز اوني تاع الماعن، ولا كان بحال كان ندير يدي في الصابون البلجي بحال عادي. وتشوفوا اختكم اشنو طرا ليها، وتشوفوا اختكم كي ولات لها يديها. عرفتي انا يديا كون شفتوها البنات وحق الله، عرفتي تقولوا رجيه يديا الا شفتيها تقولي عندي 40 عام. عرفتي تكمشوا ليا بدوك البرودويات وبهذاك نيت بهاد اوني هذا راه صعيب صافي، ولكن ما قدرتش نستغنى عليه، زوين. وعلى قبلو خديت les gants، وانتم الا بغيتو تاخذوا راه صورت لكم les gants. كاينين les gants البنات انواع، كنصحكم اللي بات تشري les gants تشري les gants كحلين اللي كيكونوا من التحت ديالهم ليمونيين، يعني orange، فهمتوا كيفاش تيكونوا غلاض. زوينة البنات هذيك ال marque. عرفتي ما خليت باش حكيت، درت حلفات السلك، خدمت بالبرودويات ما تقبو ما حتى شي حاجه، ولكن هما زايدين شوية على دوك تاع 5 دراهم، دايرين 10 دراهم، ولكن البنات راه غزالين صورتهم لكم. انا الحاجة اللي شوفوا نقول لكم الحاجة البنات اللي مفيده، الحاجة اللي تقدر اللي نفعتني وبغيتها تنفعكم راه تنقولها لكم، الحاجة اللي ما مسلكاش راه ما مسلكاش، يعني زعما تنقول لكم اللي كاين الصراحة هي هادي صافي. المهم هنا ضربتها بواحد التجفيفه للدار، ما سيقتش حيتاش فهمتوا نهار تنسيق نهار كنجفف، المهم دايرة نهار هكا ونهار هكا. هنا البنات دزت الاملو. هنايا البنات بغيت نشارك معكم الاملو ديال الدار. شوفي اختي املو ضربي عليه نهائيا، زعما ضربي على الاملو نهائيا ديال الزنقة. كنقول ديال الزنقة، ما كنعرفوش مناش مصاوب، ما كنعرفوش اش كناكلو حتى شي حاجة. والله العظيم البنات ساومت واحد القرعة صغيرة صغيرة ما كاملاش نص لتر صغيرة، قال لي 700 ريال 35 درهم. والله البنات الا 35 درهم، وقلت ماني ما نقادو في الدار. هنا جبت لكم هاد لاله الحويزقه تاني، هاد لاله الحويزقه الله يعمر ليها الدار البنات. عرفتي يا البنات كيما وصفتها لكم ما غاديش تيقوني، قسما بالله العلي العظيم الا فلوسها حلال. انا راه ماشي زعما تقولوا شي اشهار ولا شي حاجة، لا اختي لا، ما اشهار ما حتى شي حاجة. هادي يا لاله دايرة 500 درهم 10000 ريال، ولكن راه نتوما تبعوا معايا الفيديو وغادي تشوفوا قسما بالله البنات الا فنه غزاله صراحة فنه، يعني ما نعاودش لكم. كيجي معاها الماس ديالها، بحال هكا هذاك الموس الا حفه ولا شي حاجة تبدلي لها الموس. وكاينه هاد الشويته هاجي بحال هكا الا طحنتي شي حاجة ولا هذا وسقات لك سماك في الغطا ولا فسميتو كت زعما كتجربي هذاك الشيء. المهم عرفتي البنات قسما بالله الا زوينة زوينة، وكيجي معاها هذا الكتيب هذا. في الحقيقة هذه ماشي ديالي، هذه ديال ماما الله يخليها ليا، كي خداتها مازال ما خدمتش بها عطاتها ليا، قالت لي انت كتقضي وانت كذا كذا صوبي، يعني عرفتني انا كان قد هاد المسائل وهذا، قالت لي سيري زعما ديها وقادتي فيها اللي بغيتي. الصراحة البنات راه فنه، خداتها ب 500 درهم. قلت لكم البنات خداتها ب 500 درهم، ولكن راه غزاله حمقاتني. عرفتي راه ما نكذبش عليكم، à part اننا صوت بها دابا قدامكم، هذا املو، انا راه déjà طحنت فيها شحال من حاجة. عرفتي الروز رداتو ليا دقيق، عرفتي شنو هو دقيق؟ رداتو ليا دقيق. عرفتي زوينة زوينة بزاف صافي. سمحوا لي هنا بغيت نقاد معكم املو. املو شديت كاوكاو داك الرقيق داك الصغيور بقشورو، شديتو حتى ديتو جبتو هكا في الفران تحمر واحد شوية هو والزنجلان، الزنجلان حتى هو صافي. بغيت نطحن بشوي بشوي. ها نتوما شفتوا البنات، ها نتوما شوفوا معايا. من الاحسن البنات الى ها نتوما شتي، عرفتي راه كيرجع لكم، كترجع لكم هكا هكا عجينه عجينه عجينه. عرفتي راه ما نعاودش لكم زوينة بزاف. المهم قلت لكم من الاحسن الا بغيتي ديروا جرب هاد ما عرفتش اش كيقولوا ليها، المهم انا عرفتوني على طبيعتي. هاد اللعيبة هادي هاديك اللعيبة اللي تنجربها هاديك زوينة البنات، هاديك باش تحاولوا تحيدوا. باش تحاولوا تحيدوا داك العقدة ديال الكاوكاو. عرفتي البنات رداتو ليا هجينه، ناري راه غزاله يا البنات، فنه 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 وفلوسها حلال قسما بالله. انا كتعجبني الحاجة من نوع انا اللي كيعجبني الحاجة واخا طعتي فيها الفلوس، كي قلت لكم البنات واخا طعتي فيها الفلوس ماشي مشكل ونفعاتك والله ما كاين مشكل. انا بحال هادي راه الصراحة عجباتني، والصراحة شحال من مرة كنت تنبين قاد امنوا واش نقول يعني خاصتني شي حاجة اللي تكون professionnelle بحال هادي، فهمتوا كيفاش؟ بحال مثلا ديك الطبزيره اللي كناخذو من، انا الصراحة ما كنشريش الطبزيره مطحونه نهائيا. هادشي باش تزوجت انا ودرت داري عمرني انا ما شريت الطبزيره هكاك، ضروري البنات كنشريها عواد، غير انا كنجيبها حتى للدار وكنقيها واللي زعما اللي بتنقى تنقى وتنعاود نردها للسيد تيعاود يطيح ليا، فهمتوا كيفاش؟ دابا لا، دابا طحنت فيها الكمون، خديت الكمون طحنتو فيها زعما زوينة. هانتوما راه كنبين لكم داكشي قدامكم، يعني كي تطحن ليا كنبين لكم تطحن، عرفتي داكشي راه واعر، عرفتي كي جابت ليا املو راه جابتو ليا واعر. وهكا بغيت الصراحة هكا انا كنت بغيت النتيجة تكون بحال هكا، شفتوا كيفاش تترجع لك ديك العقدة عجينه عجينه عجينه. المهم ان شاء الله البنات بغيت نقاد بها تسليلو عوض شو سليلو فيه بزاف انك طحني وكيعكزني هو انني ما عنديش، ما كانش عندي زعما كنت نعكز نقادو تندير هذيك الماكينة ديال ال Moulinex، ولكن هذيك ما كافياش الصراحة، ما كطحنش مزيان، هذيك يلاه كتهرمش لك، ولا ديك ديال ديك ال hachoir الاخرى حتى هي كتهرمش، ولكن هذه ما عندي ما نقول، هذه الصراحة زوينة البنات، شروها بعينكم مغمضين. شتي اختي واخا تجمعي ب10 دراهم ب10 دراهم شريها. شفتوا البنات كيفاش رجع ليا كاوكاو، شفتوا كيفاش ولا على مزيناتو. صافي هنا بغيت ندوز ثاني نطحن الزنجلان. هنا البنات انا نقول لكم المقادير شحال وكيفاش. كاوكاو درت نص كيلو كاوكاو الرقيق، حمرته مزيان في الفران وخليته بقشورو. هنايا رابعه ديال الزنجلان، غير رابعه الزنجلان حتى هو دابا نقيتو حمرتو حتى هو تحمريه وتتخلي داكشي باقي سخون شوية طحنيه، فهمتوا كيفاش؟ صافي. وها نتوما واحد الطريقة اخرى ملي تكوني كطحني البنات، طحني شوي وطفي، طحني شوي وطفي، فهمتوا كيفاش؟ ما تخليوهاش شحال باش ما تحرق لكم ولا شي حاجة، لا راه يعني هاد القضية راه في اي ماكينة خدمتيها ضروري كتمشي على هاد ال système، تخدميها شوية وتعاودي تسكتيها، فهمتوا كيفاش؟ باش ما تحرق لكم ولا شي حاجة. ها نتوما ثاني الزنجلان حتى هو رجعت ليا النفس بحال كاوكاو. هانتوما غنخلطهم بجوج، ما غاديش تفرقوا ما بين كاوكاو ما تفرقوش ما بين الزنجلان. وعرفتي البنات راه الزنجلان طلق ليا الزيت ديالو، شي في هاد اللحظة هادي اللي تنوريكم انا، والله البنات الا طلق الزيت ديالو تبارك الله ما شاء الله زوينة والله، خذوها زعما زوينة، انا عجباتني. عرفتي البنات اللي سمعني كنهضر عليها كيتحابوا جاي يزعبوا اشهار ولا شي حاجة، ولكن والله ما اشهار ما حتى شي حاجة، زوينة والله الا فنه. حيتاش الحاجة كما قلت لكم الا نفعتني كتعجبني، الحاجة اللي لقيت فيها الاستفادة كتحمقني. صافي هنا البنات غادي ندوز، درت المهم خلطت كاوكاو وخلطت الزنجلان درتو في Moulinex. وليت هنايا في هذه اللحظة كنقول يا ربي غير ما تخسرش ليا ولا شي حاجة، ولكن الحمد لله ما خسرتش حيت déjà مصاوباه، ولكن كنت دايرة فيها كاوكاو شوية مهرمش حيت ما كانتش عندي هذيك الماكينة، فهمتوا؟ دابا ملي عندي هذه الماكينة ولات زعما سهلات عليا كلشي. هانتوما شفتوا Moulinex راه خدامه بخير وتطحن ليا داكشي زوين، وزعمت وليت درت فيها كلشي في دقه واحدة. هنا البنات ملي كنديروا داك الزنجلان وداك كاوكاو في Moulinex ياكو، تنديروا كاس الزيت وكنبقى نشوف فاش نزيد الزيت ولا لا. هنا البنات احتاجيت جوج كيسان ديال الزيت، ومن الاحسن الزيت تكون ديال نوار الشمس ماشي اي زيت. حنا كاين اللي غيقول لي لا كيدار بزيت اركان كذا، اختي زيت اركان غالية وغاليه وغاليه بزاف، وفين بغيتي تلقايها بعدا. صافي هنا حليت بالعسل، اللي بيدير السكر glacé يديروا، انا هنايا كنفضل العسل، وهذا العسل هذا مقاده في الدار انا بيجيه، يعني ما شريتو ما حتى شي حاجة، مقاده في الدار. صافي وها املو ديالي، شوفوا البنات كي تيجي، عرفتي البنات المذاق، عرفتي البنات المذاق كي داير، ناري خطير كيجي البنات غزال وبنين بنين بنين بنين. واحد الحاجة اللي نسيتها ولكن انا درتها غير في الكاميرا ما درتهاش معكم، هو راس معلقه ديال القرفه ضروري البنات. هنايا تا كملت هذا وانا نتفكر انني نسيتها، الله يفكرنا الله يثبتنا على الشهادة، ما نكذبش عليكم نسيتها، ولكن في الاخر زدت واحد غير راس المعلقة. فهمتوا كيفاش؟ صافي هنا نقيت الماكينة ديالي مزيان، ما غسلتهاش، ما حتى شي حاجه، ما تغسلوهاش البنات، ما تغسلوهاش لا تمشي يوقع لها شي حاجة ولا هذا. انا غير مسحتها صافي، مسحتها ورديتها لبلاصتها باش عاوتاني مرة اخرى منين بين نجبدها نلقاها ناضيه ونقيقيه وتتشعل، ما توصلوا ليها لا ما لا حتى شي حاجة. صافي البنات، وهنا كيسالي الفيديو ديالي، وكنقول لكم مع السلامة ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.